مرحبا بكم الزينات، toujours مع وصفات رمضان وغير في مقلة واحدة. شوفوا اليوم جبت لكم واحد الوصفة سهلة واقتصادية. عندي كمية تاع البصل اللي كنت قطعته، كمية تاع الزروديه، وكمية تاع الفلفله، وكمية تاع الكابويه الخضراء. نديرو كمية تاع الزيت، نقلي هاد الخضرة جيدا، نزيدو الملح كما راكم تشوفوا فيا، عملية سهلة. نخلطو بالمغرف ونخلي كل شيء يتقلى حتى يطيبوا هاد الخضرة جيدا، ونجو نكملوا الوصفة. الزينات الخضرة طابت، ندير كمية تاع الجلبانه اللي كنت طيبتها مع كمية تاع الزيتون اللي كنت طيبته وقطعته قطع صغيرة. عندي كمية تاع البطاطا مقلية اللي كنت قليتها وقطعتها قطع صغيرة. نخلطو عادي بالمغرف كما راكم تشوفوا فيا، يعني طبق بنين وسهل وبدون دجاج، وما شاء الله على الالوان. شوفوا عندي كركم، عندي فلفل اسود، عندي طوماطيس تاع القوطي، وعندي حبه تاع ال jambon. ça y est كما راكم تشوفوا فيا، نقلع هذيك ال jambon على جنب باش ندير كامل هاد الخضرة، كامل هادو les épices عفوا. نخلطو بالمغرف كما راكم تشوفوا فيا، ونرجعوا الخليطه تاعنا فوق النار. ندير له كاس تاع الماء، ça y est كاس تاع الماء كما راكم تشوفوا فيا، يكون سخون. وتخلوا هذا الطبق تاعكم يطيب ويتجمر وينشف، وتاكلوه ان شاء الله بالصحة والراحة. ما شاء الله ما شاء الله تحفة.